السلام عليكم غزالاتي. كما قالتها الاخت ديالنا وبنت بلادنا اكرام بيانوفا، وكنتمنى لو كانت الظروف احسن غنمشي حتى لعندها ونقول لها اختي يعني زيد القدام وما تسمعي حتى شي حد وبركه، يعني ما كل واحد شنو كيجبدكم نهار حاجه جديده. ان شاء الله ربي يوفقها لانها بنت بلادنا وبنت متواضعه وبنت قويه وبنت بسيطه اللي كيعجبها يعني البساطه، واللي كيعجبها الناس يعني كل شيء. يعني نتوما شفتوا اي واحد كيدخل الدار ديالها كترحب به، لاي بنات كيمشيو عندها كترحب بهم. المهم هادشي اللي كنتمنى تفوت هاد الازمه، وكنتمنى ان شاء الله ترجع لولادها وتكون مع وليداتها وربي يشافيها في اقرب وقت. ونقول لكم بان البنات بزاف اللي كيقول لك لا دابا راه هذه طلقات، هذه المره ماشي المره الاولى، راه هذه المره الثانيه اللي عطلق. غنقول لكم البنت اللي طلقات او المراه اللي طلقات راه ماشي عيب، ماشي حرام. الحمد لله حنا الديانه ديالنا الديانه الاسلاميه المراه يعني بنات بزاف عيب عيب عيب. علاش عيب؟ حنايا من حقنا كمرأة مسلمة يعني تطلق الا ما كنتيش مرتاحه. اشني بغيتي حتى الواحد يحمقك يعني يخليك ما تقدريش تقابليني ولادك، تقابل الدار ديالك، لا عائلتك، لا تكون صحتك مزيانه. لا اختي، يعني كنقولها لاي وحده واخا طلقات مره الاولى مره الثانيه، ماشي غير اكرام، اي بنت يعني الا كتب لها الطلاق وطلقات هي راه في يد الله سبحانه وتعالى. يعني لا طلقات ربي ما يخيبهاش. واي بنت كتب لها الطلاق يعني ما يبقاش فيها الحال، لانه ماشي الاولى ولا الثانيه اللي تزوجت مره واحده ولا مره الثانيه. كنقولها للبنات يعني كاملين، بزاف ديال البنات كيجيهم اكتئاب نهار اللي كيطلقوا صافي، بان لا بالعكس، يعني بنتي لا طلقات الله سبحانه وتعالى ماشي هي اللي ماشي مزيانه او لا هي اللي فاشله او لا. بزاف ديال النساء كيكونوا الضحيه ديال بعض الرجال اللي يكونوا بصح يعني للاسف يعني ما نقولكش شي راجل فاشل، ولكن للاسف اللي كيكون شي راجل اللي داك البنت ما خلاش داك المراه او لا يعني تزيد القدام او لا. انا ما كنقولش المراه نشجعها تعمل شي حاجه ماشي مزيانه، لا، انا كنشجع المراه اي حاجه يعني ديرها دائما في بالها يكون الله سبحانه وتعالى بالقوه ديالها والفكر ديالها تكون يعني دائما اول حاجه في بالها الدين ديالها والله سبحانه وتعالى. واللي كتب لها يعني شي راجل مهما كانت بان هذاك هو اللي كان المكتب ديالها، يعني في هذه الحاله الاخت ديالنا اكرام كتب بان ما كانش هو الاخ اللي كانت مزوجه به ماشي مسلم، ولكن هي اللي اختارت. بنات ما تبقاوش يعني داكشي اللي كتستاهل انها مزوجه كافر، لا، ربي سبحانه وتعالى كتب لها هذاك هي الحياه اللي كتبت لها. يعني بركه ما نبقاوش نخرجوا العيب لان بركه خوتي، لانه حتى هي راه اختنا وكما قلت لكم بنت بلادنا، وهي عندها الوالده ديالها وعندها خوتها اللي حتى هما خايفين عليها وراهم الله يكون في عونهم. راه بطبيعه الحال غيكون الفكره البال ديالهم وكل شيء يعني راهو مع بنتهم، مع الام ديالها الشعيبيه يعني عاد تكون مع بنتهم. وكنتمنى يعني البنات اللي نقول لكم راه حتى هي مسكينه، راه ما كتمرش بالظروف يعني سهله باش نتوما تزيدوا الكلام يعني اللي كيجرح. وهاد الظروف خوتي كما قلت لكم يعني تقدر تدوز بها اي وحده. والطلاق يعني كاين في احسن عائلات، راه الطلاق ماشي عيب. يعني الديانه الوحيده كما قلت لكم هي الاسلام اللي كتسمح بالطلاق. الا جيتوا تشوفوا وتعمقوا في الاديان، من الديانه المسيحيه ولا اليهوديه راه كتسمح بالطلاق، وان الله سبحانه وتعالى من يسمح لنا بالطلاق حنا مسلمين الا وفي يعني عارف بان الراحه ديالنا هي الاول وماشي
يعني ما كنتمنى لهاش ليها ولا حتى لاي بنت، يعني لاي اخت او اي امراه ما نتمنى لهاش الطلاق. ولكن اللي طلقت يعني وبعض الحالات راه كتكون داك الطلاق كيكون الراحه البال ديالها والراحه النفسيه ديالها، وحتى ولادها يعني كيكونوا في الدار ديالهم مرتاحين بعض المرات حسن من كثره يعني مشاكل والغوات والصداع، وكيكبروا داك الولاد مساكن الله يحسن العون. انا ما كنتمناش، كنقولها ما كنتمناش لاي ولد اي ولد يكبر بلا باباه ويماه، ما نتمناهاش حتى لشي حد. ولكن بعض الظروف كضطر بان داك الولاد مساكن يعيشوا داك العيشه بلا الاب ديالهم او لا، لانه كيكون صافي ما كيكونش كيفاش غنفهمكم، ما كيكونش صافي يعني واحد طريق اخرى من غير الطلاق. وماشي اي امراه طلقات يعني اختارت الطلاق بانها راه امراه سيئه او امراه ماشي مزيانه، بالعكس يعني بزاف ديال النساء اللي طلقوا كتكون امراه شجوعه وقويه واختارت حياتها بوحدها وكتكون قاده عليها يعني باش تكمل حياتها بوحديتها من غير مشاكل كثار في دار. وبزاف د النساء ملي كيطلقوا ما كتكونش بالاراده ديالهم اولا بانها هي سيئه، بالعكس كتكون داك المراه بغات تشري راحتها، تشري كيفاش نشرحها، الراحه ديالها والنفسيه ديالها باش ترتاح. وبزاف د الاخوات اللي كنقول لهم لو كنتي مزوجه ما تهضريش على هذيك الاخت ديالك صاحبتك جارتك اللي ما كتكونش مزوجه وكتكون مطلقه، لان الزمان كيدور وان ماشي كلشي اللي طلق يعني راه غدا غيبقى حياته كامل مطلق، وماشي كلشي اللي مطلق غيبقى حياته كامل مزوج. لانه المهم اي وحده اي اخت اللي طلقات يعني ماشي باش تبقى يا خرات اللي تكون مزوجه تبقى تخشي لها الهضره او لا تقول لها شي هضره يعني تحسسها بشي الم. بالعكس بزاف ديال المطلقات عايشين حياه سعيده وحياه رائعه من غير احسن من هذيك الاخت اللي كتكون مزوجه. وانا نزيد نقولها ونعاودها، ما كنشجعش، انا عمري كنشجع على الطلاق واي واحد، وما نتمناش لاي اخت يعني نتمنى لها الطلاق. ولكن البنات اللي سمعتهم يعني انا باش عملت هذا الفيديو هذا سمعتهم كيقولوا لا مره ثانيه على الطلاق، شنو فيها طلق مره ثانيه الثالثه حتى العشره الا كتب لها الله سبحانه وتعالى، لانه داك الشيء كلشي بالمكاتب، راه حتى حاجه ما كاينه في يدنا حنايا مهما عملنا. نكمل معكم خوتي، بزاف ديال البنات كنقول لهم ما تندموش على زواجكم اللي تزوجتي به وما كتبلكش، او لا تندمي على الطلاق ديالك اللي الله سبحانه وتعالى كتبوا لك. يعني بعض المرات تجربه ولا درس ولا شي حاجه مكتوبه من عند الله، يعني بنادم يقول ما يعني ما عشت هي اللي تكتب لي، وما يبقاش فيها الحال تكون عندها الثقه بالله سبحانه وتعالى. كما قلت لكم خوتي يعني بزاف ديال النساء كيكونوا الضحيه ديال بزاف ديال الرجال اللي كيكونوا عدم المسؤوليه، ماشي غير المراه اللي هي دائما كيقول لك لا هي اللي عدم المسؤوليه. وهذا الغلط هذا ما خصناش كلشي نطيحوا فيه، ودائما نعملوا الغلط في المراه بوحديتها، لانه كاينين بزاف بنات الناس وكاينين بطبيعه الحال بزاف ولاد الناس، ماشي كلشي يعني خايب، راه كاين وكاين. الله سبحانه وتعالى خلق وفرق، ماشي حنايا كلشي بحال بحال، ماشي النساء كاملين بحال بحال، وماشي الرجال كاملين بحال بحال، واللي اللي كتبها الله لنا هي اللي غنديوها من النصيب ديالنا في هذه الدنيا وفي غيرها. وكنتمنى البنات الاكرام وغير اكرام، يعني اي وحده اللي مرات بهذه الظروف يعني ان شاء الله ربي يكون في عونها ويعني يعوضها باللي حسن. وكنقولها لاي امراه خلي الثقه ديالك في الله سبحانه وتعالى، وما تخليش الصلاه ديالك، بان الصلاه هي اللي غتفتح لك البيبان لكل شيء. والمراه اللي الله سبحانه وتعالى اي واحد راه بطبيعه الحال الرزق ديالو عند الله سبحانه وتعالى، ولكن اللي الله
كيكون قريب عند الله راه ربي ما عمر يخجلوا بطبيعه الحال. ونشوفكم مره اخرى ان شاء الله. وكنتمنى لاي مرأة يعني مطلقه ولا مزوجه الله يسعدها في حياتها. السلام عليكم.